مساء الخير، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم في فيديو جديد كيما مداري. مور ال supérette شريت كاع الصوالح اللي بقاو قبل هذا الفيديو راكم شفتوه، ودروك راني ماشية ندير لكم قهوة. شوفوا واش موجدت لكم. شكون اللي يبغي يجي يتقهوى معايا؟ شكون اللي يجي يبقى يتقهوى معايا؟ اللي يبغي يجي مرحبا به، مرحبا به. واسمية قبل ما تجيو تقهوى معايا خاصني واسم ندير نفكركم، واسم غادي نفكركم كما العادة. راني دايرة لكم ال giveaway و 10 جوائز، 10 تاع الفائزين. كاين جدد تولى على بالي بلي كرهتو مني، دايما نفكركم. صح كاين بزاف اللي شاركوا، نقول لهم مرحبا بكم avec un grand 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 plaisir. واللي المشتركين جداد كاين بزاف اللي ما على بالهمش، نقول لكم بلي راني دايرة ال giveaway وراني دايرة لكم مسابقة. الشروط ساهلين ماهلين. الشروط هما خاصكم تشاركوا في هاد الزوج قنوات وتفرجوا اقل شي 3 تاع الفيديوهات. المهم كاع الشروط غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف، ونخلي لكم الرابط تاع الفيديو هذا باش تشوفوا الهدايا القيمة اللي درتها لكم. الهدايا اللي درتها لكم 10 تاع اللي الا ما ربحتيش الاولى غادي تربحي الزوجة، ولا ما ربحتيش الزوجة غادي تكوني الثالثة، ولا ما ربحتيش الثالثة تكوني الرابعة. المهم 10 تاع الفائزات، 10. ولا les cadeaux يهبلوا يهبلوا يهبلوا. انتي ديما تبغي تطلعي معاهم ومن بعد تقولي لي شوفي تموت تموت تموت، واش تشوفكم تموت. اي فمك يوجعك يا موت، فمك يوجعك. قول لهم عندي ديدي، وري لهم ديدي، قلت لهم هكا باش يشوفوا. المهم حبوباتي دروك غادي نبداو نديرو petit déjeuner تاعنا. غادي نوريكم شوفوا عاود الصغيرة مسكينه باغية هي تشوفهم. روحي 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 يا حطي بسكلات. ها شوفيهم كي راكم، قول لهم كي راكم، كي راكم، قولي لهم كي راكم، راكم غاية لاباس الحمد لله ça va نحبكم. شوفي شوفي هنايا ركزي معاهم، قولي لهم نحبكم حبكم حبكم. قول لهم بوسيهم بوسيهم، ديروا هكا بوسيهم. كيفاش بوسيهم انتيا؟ زيدي واسم تقولي لهم، لازم تقولي لهم توحشتكم بزاف. قول لهم حبيب كي راك ولا توحشتك حبيب، ولا حبيب توحشتك دادا دادا. واسمها دي دادا. قولي له قولي له قولي له قولي توحشتك ولادي. شحال ما عيطتلكش خاطرني زعفانه، شحال ما زفت الشيكولا راني زعفانه، راني زعفانه. قول لها راني زعفانه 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 زعفانه. قول لها حبيب توحشتك توحشتك. مارادونا غادي يطلع مارادونا دروك. شوفوا انتي واش تقولي طاطا سوريا؟ قولي لميمه، ميمه توحشتك. قولي لها ميمه فين راكي؟ ما تجي. قولي لها ميمه ما تجي، فوق تجي. قولي لها طاطا نصيره فوق تجي. قولي توحشتكم توحشتكم. ماش خدها تهضر في شنايفها. المهم صاي صاي دوكا. المهم غادي نتقهوى غادي نوجد. المهم قلت لكم الفائزين، هاي الفائزين، اي ولاتي، اي الفائزين، 10 تاع الفائزين. هي ما تنساوش ما تنساوش. هاي هلا هاي هاي واسمو راجلي دروك واسمو راه يدير لكم هذاك اللي شريته، اللحم اللي شريته الصباح. قلت لكم غادي نديره بالبيض، غادي تشوفوه هذاك يهبل. الى عندكم الاسرة في فرنسا ولا في اي بلاد ننصحكم تشري، على بالي بلي غادي يعجبكم. اشكم انا المهم انا غادي نحط هذا معايا، غادي نحطهم. اشكم بعد شوفوا هذا قطعه طرف طرف، قطعهم هذا normalement لحم يقطعه طرف طرف، بصح يجي غير مع البيض ما يجيش مع حاجة واحدة اخرى. هاي هاي سجوك شهيتكم بالجنة حبوباتي. المنامان راه واجد. جعت ولا جعت مع من شهقتني، كانت الشهاقه. مع من ما نديروش كل يوم منامان، نطلع في ال week-end. واو واو Bu kavurma. Kavurma, natürel, organik et. Bunu hafif yağda kızartıyoruz. Al aşkım. Ha babacığım. Ha. Lebes gaya. Elhamdülillah. Gobi bye bye. Hadi bakalım. Bunu kısık ateşte. كلهم نقص للغاز معاهم بعربي يا صاحبي. صحتك يا عمي. Gel, al Elif. Al bunu. هاني ورالكم كيفاش دار ولا ما ورالكمش؟ صح، روحي قعدي ماما. ايه راه نقص للغاز وراه خليه يطيب، خليه يتقلى. نوري لكم كيما هكا. Bunu yağda bildiğimiz etin organik abi, yani hiç işlenmemiş bu. Bunun içine biraz kekik, karabiber, pul biber, iyice kızartıyoruz. Bu baharatları yemesini sağlıyoruz. Çünkü baharatları yediği zaman daha güzel oluyor. İçindeki yağ vermeye başladı. Şimdi üstüne yumurta atacağız. Yumurtayı, evet, yumurtayı attık. Şimdi kızaracak. Aynı şekilde yumurtaya da pul biber, kekik, az da karabiber atacağız. Tamam. Az da tuz attık mı? Tuzu böyle de atabiliriz. Göstereyim. Bakın. Tuzu. Şef Ahmet. Tamam. Hey hey! Üstüne sonra da kaşar ekliyoruz. Daha güzel oluyor. Kaşarı böyle rende yapacağız. Yumurtanın üstüne. Evet. Tamam. Ne istiyorsun? Saat دوك نجيب لك ماما، دوك نجيب لك. سنايني جايين. Çok az yağ koyuyoruz çünkü bu kavurmada yağ çok. Kendi yağıyla. قالكم يديروا غير شويه زيت على خاطر ندير كيما هكا باش نشوفونه. ديروا غير شويه زيت على خاطر هذاك اللحم هذاك يطلق الزيت، وهذا اللحم ماشي اللحم اللي نديروه في المراقي spécial للبيض. Şimdi koyun tabaklarına, yesinler onlar. Ya beraber yiyeceğiz. Yani masada mı? Hayır, orada. Ne zaman bırakacağız ikisi de. Bir bekleyecekler, bir bekleyecekler, bir girecekler. yapıyorum. Evet, hazır. Bakın. Bakın, bakın. Tamam. Daha dumanı mis gibi, mis. Tamam. Mis gibi. Baba, nereye bağlısın anne? Şimdi Baba, babam Elif bana su vermiyor. Su vermiyor. Bak hele bak. Şimdi böyle servise koyuyoruz. Babacığım. Ver kardeşine su kızım. Hadi gel. Evet, Gel çıldırma. çok nefis oldu. İçiyorsun onu. Çok nefis, çok nefis, çok nefis oldu, çok nefis oldu. Allah bereket versin. Oh, süper. Bakın. Daha duman üstünde, vallahi duman üstünde. Çok nefis. Ben sizin yerinize yiyeceğim. Keşke burada olsaydınız. Birlikte yesek ama yoksunuz. Yapacak bir şey yok. Çok nefis. Oh, çok güzel. Hadi bakalım çocuklar. Sucuk da koyalım size. Hadi aşkım. Hı. Evet. Hadi git orada otur. Ben o şey yapacağım. Burada sen de kapat. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Merhaba bikum. اللي بغى يجي يتقهوى معايا يجي. Maşallah, maşallah. Maşallah. Bugün hava yağmurlu. شتا راه طيح اليوم، شتا. قول اشكون. Hı? Bugün kahvaltımız güzel dedim aşkım. Evet, çok güzelmiş. Menemenimiz var, sucuğumuz var, kavurmamız var, peynir, elhamdülillah. İsterdin mi? Gösterdim, gösterdim. Aferin çocuğum. Adamsın. Herkese Beni hoş seviyor geldin. musun? Ben seni seviyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum Şaruhan, seni seviyorum, seni seviyorum. Ben de seni seni seviyorum. ايوا حبوباتي كاع اللي يجي في خاطره يتقهوى معايا مرحبا به، انا نبغي الضياف و هي هي. ايوا شنو نقول لكم، مشات تقهواني ميته بالجوع، معنا ميته بالجوع. Tamam, bizim kahvaltımızı yapalım, sonra Hadi konuşuruz. bismillah. Hadi bismillah. قبل ما نبدي حبوباتي شوفوا هذا هو هكا يجي باللحم، يجي هكا البيض، وقلت لكم هذا ينتكل غير مع البيض. قلت لكم حبوباتي شهيتكم بالجنة ونبغيكم في الله. شوفوا هكا باش ما تشوفونيش غاية. دوكا غادي نمسح الزاج ومن بعد واسم ندير نغسلها وبعد عاد نمسحها. شكون اللي يجي يعاونني؟ اللي يجي يتقهوى معايا يجي يعاونني. هني شتوني كي شاطرة. هي هي مراياتي راني حكيتهم هادو، ما تامنوش عقلكم كيفاش كانوا. Cicatrices تاع يامور، اليدين تاع يامور واليف catastrophe. ونشوفوا شاروخان شراه يدير. شاروخان ايوا كيما راكم تشوفوا، شوفوا انا نغسل بهذا ال produit جامسيل، فيه تاني ريحه شابه. شوفوا ال cicatrices تاع يامور واليف. غادي نجفف حباباتي، راني جففتها ونشفت وراني درت طابيات. هادو الطابيات اختلفات اللي دفعتهم، شوفوا جابوهم لي نقيين. هذه كي عطيتها لها كانت كحلة كحلة كحلة، وهذه تاني عطيتها لهم جابوهم لي هاد السيمانة. غادي نخليكم تريحوا، انا عييت باغي نريح، بقيت لي غير الصاله. درت بيتي ودرت salle de bain، درت بيت يامور، كاع البيوت، باقي غير الصاله. Alors شوية استمتعوا بالمنظر، بال carte postale اللي راه كاين، اللي راه عندي. ما شاء الله، شفتوا اسطنبول في الليل. غادي نوري لكم الصالون. الصالون مازال ما لميتهش، مع هذا ما لميتش الصالون. شوف هذا ما باقي لي، باقي لي غير الصالون. نبدل الطابيه تاني، شوفوا كيفاش ردوها. كانوا يلعبوا la peinture، يديسينيو، ومن بعد شوفوا. Enfin داري ولات نقية. Enfin tapis بدلتها والريحه راها شابه عندي في الدار. دوكا واسم غادي ندير، راني ميته بالعيا، ما تامنوش عقلكم شحال عيانه. دوكا واسم غادي ندير، غادي نطيب العشاء. ماشي غير دوكا راني درت الدجاج هذا غير ب les épices اللي شريته كيما هكا، les épices normal فيه الثوم، وهذا اللي شريته قبيلة تاع الحار، هذا راني دايرته في الحار، وهذا راني دايرته لبناتي غير les épices normal. دوكا غادي ندخلها لل four. كبيداتي شوفوا كيفاش جا الدجاج، جاي يهبل، ريحتها راها ما تامنش عقلكم، راها تحمق. انا نبغي الروا، نبغي نغمس، نبغي الروا، c'est pour ça ني مكثره شوية، حتى راجلي يبغي الروا. ني زايدة معاها الفريت وسلطة. هذا هو عشاتي، هذا ما كان، ما درت لا حريره لا والو، جاب خاطري الدجاج والفريت والسلطة. ونقول لكم حبوباتي راني شهيتكم بالجنة، وهاد الدجاج حار، الدجاج تاع بناتي راني عطيت لهم ياكلوه. ماشي غير كيما راكم تشوفوني وجهي راه باين بلي راني عيانه. شوفوا دوك نقعد هكا، وكنقعد هكا واحد الشهر هكا غير في الدار، غير nettoyage وكاع نولي معمره ب les cernes هكا يولوا زورك. المهم بغيت نقول لكم تعرفوا ما نشهيكم بالجنة، بصح ما تامنوش عقلكم كيفاش جا اللحم، جا ما تامنوش عقلكم، جا يهبل اللحم هكا يتفسخ من العظم، قسما بالله العظيم جا علامة. راني شهيتكم بالجنة حبوباتي. وهذوك البهارات زعما الناس اللي ساكنين هنايا وتبغي تسيها تسيها وسهلة، مالا تخليه في pochette وتخليه لل four يولي يتفسخ علامة. والما ديري على حسب ما تبغي، تبغي تمرقيها بزاف، تبغي غير شوية. دروك انا نمشي نلم صوالحي ونمشي ندوش ونمشي نني نمشي نرقد، خاطر راني ميته بالعيا. واسم نمشي نقول لكم، واسم نمشي نقول لكم تليفوني راه مقلب، راه مقلب les messages، الواتساب راه مقلب من الصباح، ما حليتش les messages قسما بالله العظيم من الصباح، على خاطر من الصباح نضت retard اليوم، راني كشتوني مشيت لل market، عاود جيت لهنا، يعني درت لقاء ال petit déjeuner هذاك، ومن بعد عاود دوشت لبناتي وزدت طويت الدار ودرت عاود العشاء هذا. صحيح قولوا لي كيفاش دروك نحل les messages، بالي كاع ما نحلش، نمشي نزيد نكمل نهاري ونمشي نرقد، نمشي نرقد. والناس اللي ما ريبونديش عليهم نقول لهم سمحوا لي، ان شاء الله غدا ان شاء الله début de semaine عندنا ان شاء الله نريبوندي على كاع الناس، والله قد ما قديت ان شاء الله. نقول لكم حبوباتي تصبحوا بخير وتهلاو في رواحكم ودمتم في رعاية الله وحفظه. وما تنساوش راني دايرة ال giveaway، ما تنساوش تشاركوا في المسابقة، نتمنى كاع اللي يشوف les vidéos نتاعي نتمنى لكم تشاركوا. شحال من وحده تقول لي باينة بلي انا ما نربحش، بصح شحال من وحده عجبتني قالت لي انا دائما نشارك في المسابقات وما نربحش، بصح دائما عندي امل، دائما عندك الصح، دائما خلي عندك امل، امل في كل شيء، ماشي غير في المسابقات كاع، ما حد كي تاكلي، ما حد كي تشربي، ما حد كي عايشه، خلي عندك امل، تاملي في كاع الصوالح. كاين اللي حاجة اللي كاع ما غاديش تخيلي بلي غادي تكون عندك، يجي النهار اللي تلقايها عندك، دائما خلي عندك امل. انت تاني نقول لك ما تقوليش بلي ما غاديش نربح، ان شاء الله انت تاني تربحي. غادي نخلي لكم كما العادة الرابط لتحت في صندوق الوصف تاع الفيديو تاع المسابقة باش تشوفوا الجوائز نتاعكم، ونقول لكم حظ موفق للجميع. Bye bye.